كيفاش الشباب؟ Ça va؟ راكم bien bronzés. Profitez بصحتكم. هنا دوكا رانا طورنا، هنا رانا طورنا بزاف. هنا دوكا صباح يجوا تاع Mobilis، شغل هذه حاجة واحد ما تسقمت واحد الوقت. هنايا شغل الصالون تاع les cow-boys ضربه، وزيد معاه poste زنزله. بومرداس dégradée في الزنزله. كنت حاب شغل كيما قلت لك صارت لي، شتي هذيك تاع درجه جزيريه، انا ومن بعد صارت لي كي سلفي تاع جزيريه. شغل صرالي choqué، شغل tellement mais جزيريه abandonnée. انا مع الاول la première phase تاع المونتاج était شوية radical وال piston بزياده، شغل ليا زعما بكري خير. لحقت mentalement زعما وين بكري زعما كنا خير. انا même قلت لك شغل كنت بديت design graphique. كي بديت design graphique بديت نخدم ب la pop culture، mais مازال ما بداش ال montage، c'était les outils و principalement le socle principal c'était هي la langue، هي العشاء في les identités. زيريه تمازيغ يديروا واش يديروا، عندها rien à voir، وكاين ماليها، كاين les militants، كاين mais الدارجه. و pourtant حنا الدارجة هي la langue la plus parlée، والجزيريه ولا المغربي اللي يسموه زعما l'arabe maghrébin، هذا هي la langue la plus parlée، بصح elle n'est pas défendue، ما كاينش académie، pourtant هي العفسة هذيك. شغل انا déjà حسيت تما، شغل حسيتها بلي ما كانش ولازم، وهي شغل le socle principal وخشين. شغل عجب فيه الفرنسي، دوكا فيه l'anglais، دوكا تلقاي الناس يخلطوا l'anglais، شغل direct تستوكا même بالدارجه. هذه حاجة forte، و malheureusement grâce à فيسبوك. شغل لو كان جات grâce à شغل ولا mémoire هذه زعما دوكا ça veut dire ماريكان يعرفوا علينا اكثر. هذه ثاني ايه voilà. تسمى شغل حنايا شغل كيما قلت لك وشنو c'est un travail. دوكا امريكان خدموا عليها، بيستاو عليها. C'est l'image كيما هو هذا ثاني قلت لك le travail تاع l'image، تحسوا بلي بكري كانوا يخدموا l'image ديك بالميدي كيحكموها. شغل داروا غلطه كيصوروا غلطه، شغل باين gentil. شغل هذه اللي ثاني زعما دوكا تحسي ب la fabrique du méchant ولاو يخدموها. شغل زعما شتي فرنسا الغلطة اللي داروها، الجناس الاخرين ما ولاوش يديروها. même دوكا زعما le terroriste لازم يكون شباب قفص كاع، ما عينو معوجة، ما شغل وين هذاك اللي يبان لو كان شوية حتى غير فاصل. ديك الحاجة الاولى ال moustache تلقاها بزاف les icônes، شغل ça fait partie عندها هذوك زعما كاين فودي زعما les héros la révolution كاع، هذوك الستة الاخر تاع الحراشي. شغل la moustache fait partie de la culture، même هذوك تاع ال moustache. انا la moustache c'est نعاود نديها se la réapproprier ونمد لها l'image اللي نحبها. واش عندك لازم كيما امريكان راهو يدخل لك خلاص. دوك حنا هذاك management on est américanisé زعما نقولوا 80%، 20% هذيك شغل انا نضربوا فيها مع المشرق مع فرنسا ومع حنا، انا نضربوا 20% mais 80% خلاص. كاين اللي اثروا عليا شغل artistiquement، كاين دينيس مارتينيز. شغل هو كي صرات لي هذيك السلفية، شغل هو السلفية هذيك لوكا، شغل هذيك الاوشام، شغل الاوشام تاعنا langage هذاك basique. وبعدا شغل هو كيفاش développa، كاين واحد la période هو في les débuts 2000، اللي شغل 2000 حتى في les 2000 هما تما هذيك la décennie وين الخدمة تاعو شغل كان يدير باش شتو هذيك تاع tunnel la faculté ولا dessiner كبش ومن طوب خطوة واحد بلا ما يعاودو وشغل بلوشه. هو اثر عليا بزاف، هو شغل c'est référence. référence هذه artistique، كاين artistique référence، كاين وليد بوشكا زعما artiste outil وال pop art. شغل انا واش كنت حاب ندير. هو شغل قفلو من برا شغل بلوتياج، هو عجب وايد بوشوشي تاع الشيخ، انا نسميه الشيخ شيوخ. وايد بوشوشي maestro. même دوك كاين من بعد les icônes واسمو عثمان عليوات. عثمان عليوات من بعد c'est l'icône في la mémoire collective. انا ليا هو l'icône la plus اللي ماركات plus نقولوا l'époque وين دوكا وين ما كاش ال contenu visuel هكذا كيما دوكا تبدلت. دوكا tellement كاين le flux que شغل la mémoire ولات rapide، ولات صغيره، ولات la RAM صغيره، شغل تمتم الناس تنسى. فوق عثمان عليوات شغل كي ديري حاجة طول، ولو كان زعما انت ديري حاجة خشينه دخلي la légende. هادي دوكا راحت. هادي دوكا نعطيك exemple وين روماركيتها، c'est اسمه كاتب مازيغ. كاتب مازيغ هي انايا كاتب مازيغ c'est بالك هو اللي اثر على la jeunesse le plus culturellement، تسمى نقولوا في artistiquement. كي وقت بديت في réseaux sociaux، première exposition phare اللي بينتني انا معلوم في réseaux sociaux. 2014 pardon، ما نرجعوا للمحتوى. نقولوا 2014، c'était تما اللي بديت زعما نشج، وتما اللي مازال بديت ال moustache embryo، mais تما le personnage بدا يبان، ال moustache، وتما بدات la propagande moustache. C'était sur les réseaux sociaux. Les réseaux sociaux، فيسبوك. هذاك الوقت فيسبوك، وفيسبوك l'avantage c'est que شغل ما كانش كاين بزاف ال bruit كيما تسمى c'était pas le lieu، c'était زعما كيما تيك توك. دوكا زعما يقولوا تيك توك، شغل شنو تيك توك؟ قوم فيسبوك. بكري كانوا يقولوا قوم فيسبوك، لا c'était قوم فيسبوك، c'était زعما les débuts. وفيسبوك c'était les défouloirs شغل تما وشغل outil. انا تما اللي هنا في الجزائر، ومن بعد première expo خشينا c'était في سومارا. 15 نقولوا بديت تكون عندي notoriété 2016 2015 2016، شغل بدات تمشي. ومن بعد واسمها وصرا شغل في هذيك la période درت une illustration صار عطاك عجب. درت طابو تاع بتيطال، تاع اعلام تاع الجزائر، هذيك تاع بتيطال، نحيت بتيطال ودرت سعيد بوتفليقه مول الاعلام. درتها على بالك 2 jours après بانت هذيك العفسة اللي بان مور الباب ودارت buzz سوا سوا شغل تما. ومن بعد هذيك l'image ولات culte، ولات انا عيطت لي قالت لي voilà ال moustache باش design graphique. قالت لي راح نديرو la biennale du design algéro-français تاع design. قالت لي identité visuelle، قالت لي participer projet. كي قالت لي participer projet، قالت لي participer projet، شغل دارت لي pression تاع moustache. كيفاش راح يصدموا كاع design جايين قوال design français، شغل des codes، شغل عفسه، وانا نظن design graphique وخلاص. دارت لي شغل دارت لي الضغط تاع لازم moustache. كي تصدم حاجة خشينه ولا تما voilà تما قلت ساعة نخدم نخرج من la zone de confort. انا ça fait longtemps راني حاب ندير حوايج، قلت راني ندير الحوايج تاع درت حوايج. تما اللي خممت ال projet هذايا زنقاوي، شغل هي la thématique de la biennale du design c'était réinventer la ville par le design. Réinventer la ville par le design، كل واحد كيفاش هو شد ال projet. انا réinventer قلت les Algérois زعما les citoyens تاع la ville، شغل c'est حاجة تمشي في la ville font partie. Imagine قلت زعما الحوايج تاعهم اللي زعما يمشوا en cohérence مع كاع الكوكب تاع Alger. تما قلت زعما زنقاوي comme دوكا les gens يلبسوا du streetwear، قلت زعما هاد le streetwear نخدم فيه ونزيد فيه زعما le patrimoine تاعنا، العفسة تاعنا، زعما les codes culturels، les زعما les silhouettes، زعما الجلابه، القشابيه، الجونكا، زعما كاع هادو نجيبهم للزنقاوي la modernité. لونسيت le concept انستغرام وسييت نشوف la réaction. تما اللي كونفرونتيت الحاجة مع الناس. وش مع ولاد حومه، بديت ندير shooting هكذا غير هنا في الحومه هكذا. نبعث لك الوقت تشوفي les photos كاع في بومرداس، comme مع الكورونا et tout. تما voilà، بديت lancé، كي lancé انتيك شغل بديت نسي نشنش هكذا نسي. ومن بعد مع الكورونا نقص. قالت لي، عاودت contactاتني فريال، قالت لي voilà حنعاودو نلونسي، قالت لي ودير une performance. قالت لي هذه المرة la performance بانت الخطة وين، même les lieux. هذاك الوقت كانت مازال ما بانت les lieux. قالت لي l'Institut français، قالت لي في الطحطاحه، قالت لي دير une performance. واصل تما، ومن بعد بديت هكذا وجدت، درت ودرنا، دبرت الموسيقى، دبرت تما les modèles في Alger هذيك ما سهلت لي حتى جوز la performance تما. هذيك تما اللي ومن بعد شغل juste ال côté entrepreneuriat، voilà، شغل تما وليت نكونتاكتي كاع les startups، شغل juste كاع monde واحد اخر. انا مع الاول كنت designer، شغل même في ريال. تولي styliste، c'est ça؟ راح نولي styliste entrepreneur. styliste راني درت، نولي entrepreneur. شغل هنا وين شوية شغل تبدلت الحال. ومن بعد راني حاب شغل نامبوزي روحي، نامبوزي هاد le style اللي ماذا بيا. ومن بعد même les grandes marques يعاندوا les stylistes، خاطر les marques هما عباك sont décomplexées. قلت voilà، signé خلاص. واش ولا مازال retouche فاك؟ Starry Night حبيت نعاودها شوية. ديك تحت تاع Starry Night كامل الموسيقى تكون قاصحة على من فوق باش تبان بلي راهي طالعة من تحت. الزلزال اللي ديغرادت بومرداس، تاع بومرداس هنايا هكذا الداخل تاع بومرداس، l'urbanisme خراب هنا، مشروحه mais ومن بعد كاع واش بناو autour خلاص شغل رغايه شغل صايب. هاوليك ال dauphin دوك نشوفو. هذا الطاقة. بومرداس شغل شتي زعما les mouvements propagande، تمشي مع les mouvements propagande. وفي الحركة هكذا. كان والحراك تما شغل les points باين كاع. هنا قلت لك الفيلم باين كاع، Alger هنا ماشي باين، هنا باين كاع الفيلم.